سلامي على الحلوين، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا كويسين كلكم، وحشتوني أوي. النهارده عندنا حاجات جديدة، وهنبدأ في وصفات عيد الأضحى. وصفات بقى إيه عيد الأضحى؟ احنا عارفين بقى غير اللحمة حلويات إيه المذبح، اللي هي بقى كرشة وفشة وممبار، لحمة راس، كوارع. هنبدأ واحدة واحدة، وهنبتدي وهوريكي كل حاجة بالتفصيل، وهوريكي تطلعيها ازاي أحلى من المحلات بكتير. هيقول لك افتحي مصمت في الآخر. يلا نبدأ. معانا حوالي 3 كيلو كرشة. عشان ننضف الكرشة وأوصلها للمرحلة دي، مية سخنة على النار 3 ريفو، واسيب المية تغلي وانزل الكرشة فيها دقيقة، واطلع واقشرها بايدي، هتلاقيها اتقشرت معاكي بكل سهولة. وكل الزيادات اللي تبقى في الكرشة من تحت، اللي هي زي الدهن والحاجات اللي مش حلوة، شديها واقطعيها خالص. شيليها من مكانها خالص لغاية ما الكرشة توصل معاكي للمرحلة دي. بعد كده هتنقعيها في مية وخل وليمون و3 معالق سكر لأطول فترة ممكنة، يعني لمدة 3 4 ساعات أو ليلة كاملة. نيجي بقى نبتدي الوصفة بتاعتنا. حلة على النار ومية سخنة تكون واصلة للمرحلة دي من السخانة، وهنبتدي ننزل جزراية ورق راولي. هنحط بقى توابل شوربة هتجيبيها من عند العطار. وهنبتدي بقى ايه نصفي الكرشة بتاعتنا خالص زي ما احنا شايفين، وايه وهبتدي احطها ايه في المية. هسيب الكرشة تاخد راحتها في السوا، وهبتدي بقى ايه اكمل التتبيلة بتاعتي واحدة واحدة كده. هنحط حوالي 3 4 معالق سمنة يكونوا حلوين كده، سمنة بلدي. وهنبتدي بقى ايه نحط البصلة. اول ما البصلة توصل معانا للمرحلة دي، هبتدي بقى احط 3 4 فصوص متقطعين. هقطع شوية كزبرة حلوين، وايه وهديها ايه تقلبتين. هبتدي اتبل بقى البصلة بتاعتي واحدة واحدة. احط لها شوية شطة، معلقة شطة لو انتي بتحبيها سبايسي حطي شطة، مش بتحبيها بلاش. حطي بقى ايه تاني، حطي معلقة بابريكا، معلقتين فلفل اسمر، لان هي بتحب الفلفل الاسمر كتير. وهنبتدي بقى ايه نحط بعد كده ايه نحط ملح. وبعد كده ايه نبتدي في المرحلة دي تكون الكرشة بتاعتنا خدت 3/4 سوا، حوالي 75% يعني سوا. وهنبتدي ايه ننزلها في البصلة بتاعتنا، ونشوحها مع البصلة تشويحة محترمة زي ما بيقولوا، تشويحة حلوة. ونبتدي ايه نشوح ونقلب نشوح ونقلب. هنا انا بوريكم الشوربة بتاعتي بقت عاملة ازاي. شايفين الشوربة رايقة وحلوة ازاي؟ دي بتدل ان ان نظافة الكرشة هي متنضفة كويس ومخدومة كويس. تعالوا بقى نكمل ايه. هنكمل التشويحة بتاعتنا. شايفين؟ واحدة واحدة كده وهنشوحها مع بعض. أول ما تاخد التشويحة التمام، هنبتدي بقى ايه نحط القوطة بتاعتنا أو الطماطم بتاعتنا، سواء انتي كنت مخزناها زي كده أو طماطم عادية فريش. واغطي واسيبها. احط كوبايتين مية واسيبها. دلوقتي بص هي وصلت لمرحلة السوا. شايفين اللون بقى والشكل حكاية. المرحلة دي بقى وهبتدي ايه انزلها في طاجن فخاري، آه وادخلها تحت الشواية. مفيش مانع بقى نزوقها بشوية فلفل الوان، شوية هريسة حمراء. ونسيت اقول لكم طبعا لازم تحطوا في البصلة وهي بتتقلى، لازم تحط لها معلقة كبيرة هريسة حمراء، لان هي دي بتخدمها جدا. وبالهنا والشفا، ونورتوني. واستنوا بقية السلسلة